السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم فيديو جديد مختلف تماما، اللي هو عبارة عن موضوع جوجل ادسنس والضجة اللي دايرها، وغادي نشوفوا واحد المقاربة ما بين الدول العربية والدول الأوروبية. خليكم معايا وما تمشيوش بعيد. انتم كي كتشوفوا معايا البرا ديال الكود ادسنس ما فيها حتى شي حاجه اللي هي سبيسيال. كتحل من الجناب، فيها واحد البلي، يعني واحد البلي هنايا غير هكا بالضفير ديالكم كتمشيو معاها كتحلوها. ها هي تحلات، كتمشيو مع الجناب ديالها كاملين دايرين لها السكوتش، دايرين لها اللصق، كتمشيو معاها كامله الجنيبات ديالها كتحلوها. ومنين كتحل يعني كيعطيوكم فيها كلشي مكتوب، حتى حاجه ما كتخلع، فيها المراحل 4 ديال المراحل وفيها الكود. هادشي اللي كاين، يعني ماشي شي حاجه اللي ترو سبيسيال. و يعني ما فهمتش علاش كيخلعونا القنوات. جبنا الكود ادسنس، واو، ما هو كود بحال كود بين ديال التليفون، يعني ماشي منين كنتخطاو مرحله ونوصلوا لمرحله واحده اخرى، يعني كنكتشفوا بان كانوا غير خالعيننا. يا غيان دو سبيسيال، هو مجرد رقم، عباره عن شحال من رقم، 1 2 3 4 5 6، يعني 6 ديال الارقام فقط لا غير كتدخلها في باش كتفاليدي الادريسه ديالك. بالنسبه للناس ديال اوروبا حنا مسهلين لنا المسطره بزاف بزاف. غادي تشوفوا معايا كتالي. كتوصلوا اولا من بعد ما كتفعلوا $10 بيان سور، وكتوصلهم في الاحصائيات، كتوصلوا بواحد الاشعار في استوديو يوتيوب كيف ما كتشوفوا الان على الشاشه، واحد الباندا في الازرق ومكتوب فيها important 2 points. Veuillez vous connecter à votre compte AdSense pour valider votre adresse de paiement. وهذا الجيميل يعني حتى هو كيصيفطوا لكم، يعني براو كيقولوا لكم راه حنا صيفطنا لكم واحد الكود سوكري بار كوريي بوستال في لادريس دو بايمون ديالكم. une fois que vous aurez reçu ce courrier, cliquez sur valider votre adresse. كيقول لكم يعني تكليكيو على valider l'adresse وكتعمروا الكود. يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف. هانتوما كي كتشوفوا معايا هذا هو الجيميل. الكاريه الصفراء غادي تنقروا على فاليدي فوتر ادريس اللي في الخانه الصفراء. من بعد غادي يحولكم لهاد الصفحه هذه. غادي تبركوا على ديك 3 ديال الشريطات اللي عندكم حدا جوجل ادسنس، جوجل ملونه بالالوان. غادي ديروا سو كونيكتي، ماشي هاد البروميير با اللي مكتوبه سو كونيكتي، وغادي تكونيكتاو للجيميل ديال الادسنس ديالكم. ومن بعد يعني غادي تدخلوا لو كود ديال 6 ديال الارقام، وحاولوا ما ديروش الاغلاط، لان كيعطيوكم واحد المحاولات ضئيله 3 المرات، ما تعداهمش، يعني ما تغلطش. كتبوا الرقم وتصحوا منه قبل ما تبركوا على فاليدي. اين فوا كتبركوا على فاليدي ما بقى لكم حتى حاجه ما يدار، صافي. بالنسبه للدول العربيه وحتى تركيا كيجيهم هاد الاشعار هذا برا في جيميل، كيطلبوا منهم اثبات الملكيه اللي حنا في اوروبا ما كيطلبوها الناس، اللي هي البيرمي دو كوندوير، كارت ديدونتيتي، باسبور، بيرمي دو سيجور. كيطلبوها لهم باش يثبتوا الملكيه ديالهم، عاد باش يصيفط لهم لو كود ادسنس. اين فوا كتصوبوا لا كارت ناسيونال ديالكم كتلقاو ديك كتدخلوا للجيميل اللي وصلكم. كي قلنا الجيميل اللي وصلكم باش ديروا فيه اثبات الملكيه، غادي تلقاو فيه ديك الكاريه مكتوبه امبورتي الفيشي كي كتشوفوا كديروه فورما بي دي اف. بالنسبه لصحاب المغرب راه القضيه سهله، كتمشيو لعند السيبر تيلي بوتيك، ولا يعني راه عندنا تبارك الله في المغرب كلشي كيعرف يدير لك لا كارت ناسيونال اون فورما بي دي اف. كنأكد عليها وكنعاود فورما بي دي اف، ضروري الفورما بي دي اف، لان كاينين اللي كيصوروها بالتليفون ديالهم راها لا تجوز وكيرفزوا لهم، وعندهم المحاولات قلال، يعني من با 3 المحاولات.
دونك في الجيميل اللي وصل لكم كتبركوا على امبورتي، كتخرج لكم هاد الورقه فيها اوتوريزاسيون باش كتمشي ولا غالغي، كتبركوا على اوتوريزي، كتختاروا الفيشيي، من بعد كيظهر لكم الصوره ديالكم اون فورما بي دي اف، كتكليكيو عليها كتخرج لكم بانها تحملات، ومن بعد كتبركوا على ديك الكاريه وعلى انفويي، من بعد كيصيفطوا لكم الاشعار اوكي راه كلشي على ما يرام. هنا كتبركوا على ديك اوكي، كتبين لكم بان لا بروسيدور تقدر تاخذ بعض الايام على ما يتصفحوا لا كارت ناسيونال ديالكم واش مقبوله ولا غير مقبوله. من بعد ما بركتوا على اوكي غادي توصلوا بجيميل كيقول لكم بان لا بياس ديدونتيتي ديالكم تقبلات، وانتظروا بضعه ايام ولا اسابيع وغيوصلكم لو كود ادسنس. كي قلنا غادي نديرو واحد لو بتي ريزومي. من بعد ما فعلنا $10 اللي هي بصراحه سهله، سوبر شات كيقضي لافير. كيصيفطوا للناس ديال اوروبا الكود مباشره ما كيطلبوا لنا حتى شي حاجه، لا بياس ديدونتيتي لا كارت سيجور لا ناسيوناليتي لا حتى شي حاجه. كيصيفطوا لنا الكود مباشره، غير كتدخل ديك $10 كيصيفطوا لنا الكود. حنا الناس ديال اوروبا عندنا هذا البريفيليج بصحتنا. اما بالنسبه للدول العربيه وحتى تركيا كيطلبوا لهم يجيستيفيو دابور لا ليدونتيتي ديالهم بلا كارت ناسيونال ديدونتيتي، عاد باش كيصيفطوا لهم الكود. واضح؟ والسؤال المطروح غادي تسولوني وتقولوا لي ايوا من بعد ها انت دخلتي الكود ادسنس ومن بعد من بعد مازال تماره. عادي خاصك عاوتاني كيف جمعتي $10 يعني كشرط باش يصيفطوا لك هذا الكود، خاصك تجمعي $70. $70 بالنسبه لاوروبا 800 درهم مغربيه، خاصها تجمع عاوتاني. ان فوا كتدخل لهم في الاحصائيات ديالهم عاد كيطلبوا منك يعني ديك لادريس دو بايمون، لي كوردوني بانكير، كتعطيهم الغيب ديالك والمهم المعلومات البنكيه ديالك. يعني مازال مشوار طويل. فهمتوني؟ يعني من بعد $10 كيصيفطوا لنا الكود ادسنس. داكوغ. بالنسبه للدول العربيه كيطلبوا لهم من بعد $10 لا كارت ناسيونال، ومن بعد عاد كيصيفطوا لهم الكود ادسنس. هذا هو وجه الاختلاف. من بعد ان فوا كندخلوا الكود ادسنس وكنكتبوه فاليدي كيخرج عندنا واحد المبيان، هو هذا اللي كتشوفوا على الشاشه. هذا بالنسبه لاوروبا كتخرج عندكم واحد الاصفر وراه مكتوبه فوتر سوي دو 70 يورو. يعني منين هاد الاصفار كاملين عادي يوليو 70 يورو بالنسبه لاوروبا. كتعطيهم المعلومات البنكيه ديالك. بالنسبه للمغرب فكيطلبوا لهم واحد لو سوي ديال 800 درهم. ان فوا 800 درهم كتسالى كتعطيوهم المعلومات البنكيه. هانتوما كي كتشوفوا ديك الشرطه الكري عادي تبقى كتصاعد بالزرق تتولي كلها زرقاء. منين تولي كلها زرقاء صافو دير سي بون. كنجيو هنا على نهاية الفيديو، تعمدت ندير الشرح المبسط للمبتدئين. يعني كان بصراحة كل شيء مخلوع، ولكن اي مرحلة كنفوتوا منها كنقولوا علاش تخلعنا، علاش يعني ماشي شي حاجة واو اللي يعني شي حاجة اكسبسيونيل، راه والو ان كود كيتوصلوا به. ما فهمتش لماذا هاد الضجة. بالنسبة للقنوات المبتدئين كنتمنى نكون فتكم وكنت عند حسن الظن ديالكم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه بالسلامة.